ده مكانها، مش ده مكانها، مكانها فوق. اعدلي القرون. يا انتي كلبه بتتكسفي. انا برقص مناخيري عادي. بصي بتورونا ايه؟ ده كل ده خرا، انا لو معايا كرباج كنت ده لو ما كانش في عيلين مستخبين تحت اساسا يعني. ايه ده يا شجر جدو ده؟ ها ايه ده يا شجر جدو؟ يعني ربنا يكفينا هبل النسوان وعبط الخرفان. ايه ده يا تيتا؟ ايه الصحه دي؟ انا لسه قايله ربنا يكفينا هبل النسوان. يعني ايه الصحه دي؟ ده انا لو مكانكم عملت الحركه دي هيجيلي رباط صليبي. النعمه الكلب ده بيفهم وربنا بيفهم. يعني مش عارفه يعني الله الكلب عمل اللي الناس مش عارفه تعمله معاكي يا ابو شكلك. لما انتوا ما بتعرفوش تمشوا بيها الفساتين المنيله عليكم على اللي خلفوكم دي، يعني بتلبسوها ليه؟ بتقدروا نفسكم ليه يعني؟ خدنا ايه من وشك انت ده اللي مقاسه 45 مش 43 ها عشان تدينا القرف ده؟ عشان تدينا القرف. عايز حقنه في التوته؟ اديك حقنه في التوته احسن. دي اخرة اللي تقعد من غير سلب. شفتي الحياه عارفين بعضهم. تستاهلي والله تستاهلي. وسع اوعى الاقرع اعمل حاجه. ايه ده شايفين الرجاله اللي بتطر على حريمها في الصيف؟ ها اهو ده بقى المثل اللي بيتقال عليه اللي عايز منك مصلحه يعمل لك في الصيف مروحه. شايفين بقى على ايه؟ مروحه يا ابن المروحه. اخصى عليكي تشربي علب الصراصير كلها لوحدك؟ اخصى عليكي ينعل ابو الدماغ اللي انت عاملاها ولا انت اللي عامله ده. ولا ده انا كده اروح للحلاق بقى يظبط لي الدوجلاز ها ويعمل لي شنب. احنا بقى